وبركاته. بالنسبة للفيديو précédent, on a vu la leçon, le début de la leçon de la symétrie axiale. Le début de la leçon de la symétrie axiale, nous avons la définition. La définition, comment construire le symétrique d'un point par rapport à une droite. وكنا شفنا كذلك le cas particulier اللي كتكون un point appartient à la même droite كتكون le symétrique ديالها cette droite est lui-même. وكنا شفنا la conservation de distance. Aujourd'hui غادي نشوف واحد الشيء اللي هو اهم لا يقل اهميه حتى هو intéressant اللي غادي نشوفوا فيه la construction ديال les symétriques des figures usuelles par rapport à une droite. Les figures usuelles هما الاشكال الاعتياديه اللي متعودين عليها comme le segment, la droite, غادي نشوفوا demi-droite. On va voir aussi le symétrique d'un cercle, le symétrique غادي نشوفوا واحد العدد ديال الاشكال اللي هي اعتياديه. On commence par le segment. D'abord, comment on caractérise un segment. Le segment qui est limité, contrairement à la droite, qui est limité par deux points. Des points qui sont les extrémités. Alors, c'est pour cela, pour construire le symétrique d'un segment, il suffit de construire les symétriques de ses extrémités. L'extrémité A ou l'extrémité B. شوفوا انتبهوا مزيان. حاولوا تتبعوا عفاك لان كاين اللي ما كيعرفش يرسم سيميتريك ديال سيغمون ولا ديال فيغور اوزيال ولكن ساهله. غادي ناخذ لو كومبا غادي نحطها فوق ليكستريميتي ا ثم غادي نتراسي واحد دو زارك كي كوب هاد لا دروات اللي هو لاكس دو سيميتري. لا غاردي بيان ما غاديش نشونجي لو فيرتور سون شونجي لو فيرتور. غادي نمشي للارك الاول اللي هو القوس الاول وغادي نرسم كذلك واحد القوس اللي غادي يخرج برا. غادي نحط لا في لو كومباسور هذاك البوان دانترسيكسيون ديال القوس الاول مع لا دروات وغادي نرسم واحد القوس اخر. كذلك ما غاديش نشونجي لو فيرتور فتحه ديال البركان غنحافظ عليها وغادي نرسمها. هي الان السيميتريك دي بوان ا ها هي اللي غادي نقدر نسميها او نسميها اف نسميها اللي بغيت. انا غادي نختار لها الاسم ديال ابري ماشي مشكل. لا ميم شوز داكشي اللي درتو في غادي نديرو في بي ولكن واخا تغير دابا ملي ننتقل للبوان اخرى واخا تغير لا فيرتيغ ماشي مشكل با مال ما غاديش يكون عندنا اشكال. غادي حنا المهم عندي هو اللي غادي نفتح لو فيرتيغ خصها دو تيل فاسون باش تكون عندي واحد الانترسيكسيون مع لاكس دو سيميتري. نقدر نمسح هذوك الاخرين اللي خفتهم غادي يدوخوني هادو نقدر نمسحهم نقدر نخليهم ماشي مشكل. الا كنت غادي نعقل على لي زارك ديالي جداد ماشي مشكل. غادي نعاود نخلي كما قلنا كما درنا في الاول. دابا غنحافظ على لو فيرتور ملي بديت في البوان جديده نحافظ على لو فيرتور. لا ميم شوز هنايا لو فوالا انا لقيت دابا لو بوان بي بريم مزيان. دابا حنا لقينا لا سيميتريك دي بوان du segment. انا ندير هكذا فوالا ولكن لو برانسيب هي غادي نقلب على هادو. لاحظ غادي نشوف لان دو في غادي يبان لي بانهم بحال. انا اش غادي ندير غادي نقلب نشوف واش عندي الميم ديستونس. فوالا حنا عارفين هذا من لا غير غادي نلقى بان كاينه كونسيرفاسيون دو ديستونس حسب القاعده الاولى اللي كنا شفنا في الدرس السابق في الفيديو السابق. Alors, je constate ici bien عندي même distance, c'est-à-dire la distance ou bien la longueur du segment AB غادي يكون isométrique. La longueur est égale à la longueur de A' B', du segment A' B'. حتى نقدر نقول le symétrique d'un segment est un segment. Le symétrique du segment AB et le segment
A', B'. Et on trouve là, on a A', B' est égal à A'. Voilà. Ça, c'est pour le symétrique d'un second. Regardez le symétrique d'une droite. Il y a deux cas sur la droite. Il faut faire attention. Il y a deux cas. Le cas là, il y a le cas. Par le cas, je trouve que le symétrique, la droite D, c'est l'axe de symétrie, delta. Comme je considère que delta c'est l'axe de symétrie. La même chose ici, delta c'est l'axe de symétrie. Mais cette fois-ci, la droite D coupe la droite delta, l'axe de symétrie. وهنا غادي تلاحظوا هنا غنطبق واحد الكا بارتيكولي كنا درنا في الفيديو السابق ديال لاكس دو سيميتري اكسيال. Puisque le point appartient à la droite D et à la droite delta, alors le symétrique de M هو lui-même. Le symétrique de M غتبقى هي M. غادي يكفي دابا ما غناخذش دو بوين حيت لا droite pour construire le symétrique d'une droite خاصني ناخذ دو بوين de la droite. دابا la droite كيكون illimité. Mais les deux côtés. ولكن هنا pour construire le symétrique d'une droite, il suffit de prendre deux points. Parce que par deux points, il passe une seule droite. Alors, on va choisir un autre point. Allez, on va choisir le point, par exemple, le point آخر اللي غادي نسميه هنا عندي le point M déjà. وغادي ناخذ point آخر اللي غنسميها مثلا le point N ولا نختار اللي بغيت R S كيما بغيتي. Le point عندك انت لو شوا الا ما كانش معطياك في لي دوني في لي بوتيز كتختار انت لو بوين. دابا هاد السيمتري دي بوين M غتبقى لو ميم. Pourquoi? Parce que M appartient à l'axe de symétrie. هي M دي بوين خديناها من لو بوين دي ولكن خدينا اختارينا هاد لو بوين باش ما نبقاوش نخدمو جوج خدمات. مزيان. دابا غادي ناخذ غير لو سيمتري ديال هاد لو بوين هادي. Alors, je pose le compas sur le point M, je trace les deux arcs qui coupent l'axe de symétrie, je garde l'ouverture, je pose le compas sur le premier arc, je trace un autre arc en dehors de la droite D, je garde aussi l'ouverture, je passe à l'autre arc, on va poser le point d'intersection avec l'axe de symétrie, je trace un autre point. Par exemple N'. Voilà. On a déjà le symétrique du point M, il y a le point M, le symétrique du point N, il y a le point N'. غادي ندوز هادو هنا فوالا شوف هذاك الشيء اش راه كتلقاو لي كاتب هنا سي دي كوب دلتا الا كان دي كوب دلتا اون واحد البوان اللي غنسمح لنا نسميها هنا ام alors D et delta se coupent aussi en 1 يعني هاد دي بريم alors دي بريم سمي هذا الجديد دي بريم وهذا alors دي بريم مع delta se coupe aussi en point M. ماشي غير هادي غنلقاو حتى on peut dire aussi que D' et D se coupent en point M. إلا كان D se coupe en point M avec delta, alors D' et D se coupent en point M. Bon, on passe maintenant à l'autre cas. Il y a deux cas sur la symétrie d'une droite. Il y a deux cas. On va choisir le cas الأولى درناه. On va choisir maintenant, on passe maintenant au deuxième cas. غادي نختار الباراليليزم هنا كيكونوا اما سيكونت دي سيكونت افيك لا دروات دلتا او بيان غادي يكون دي سيكونت افيك باراليل افيك لا دروات دلتا ولكن هنا غادي ندوز من واحد الحاجه اللي كنا شفناها في البروميير اني دو كوليج الا كان باش نرسم واحد لا دروات باراليل دلتا خاصني نستعمل واحد لا بروبريتي سي دو دروات سون perpendiculaires à l'un et parallèles à l'autre. دابا انا غنرسم واحد البيربونديكولار اصلا باغي الباراليل دلتا ولكن غادي نرسم البيربونديكولار اللي غادي يكون بروفيزوار دلتا لو فوالا ها هو شتيه ملي غادي نرسم هذا البيربونديكولار غادي يكون هذا بروفيزوار بعد نبقى نمسحو غادي نرسم البيربونديكولار لهاد لا دروات فوالا نرسم البيربونديكولار لهاد لا دروات شتي ها هو وملي غنرسم البيربونديكولار لهاد لا دروات غنولي باراليل بروميير دروات علاش كيقول لك لا بروبريتي كتقول لك سي دو دروات
sont perpendiculaires, perpendiculaire à l'un et parallèle à l'autre. هذا غنسميه D. هو la droite D. وحتى هو غادي ندير la même chose. Je choisis deux points. Je choisis deux points. هنايا كيما بغيت deux points. نختار مقابلين باعدين ماشي مشكل. Deux points différents. وغادي نختار السيمتريك de chacun de ces points. غادي نختار السيمتريك ديال هاد البوان الاولى. يمكن لك تسميهم اي حرف الا بغيتي باش ما يتلفوش لك. البوان 1 البوان اف باغ اكزومبل. وغادي نحط هنايا هذا هنا الكومبا. غادي ندير دو بوان. ما نشونجيش لوفيرتور. جو ريبيت شاك فوا بان ما خصكش تشونجي لوفيرتور. فوالا. هنا غنخدم دابا بوان او بي. غادي لا ميم شوز بور لو بوان اف. يمكن ليا ندير هذا هكذا فوالا. دونك غادي نحاول نحط هنا. لاحظوا مزيان ها هو هذا. الا خفتي منهم مسحهم هذوك الاولين هادو مسحهم حتى شكيتو فيهم رجع كما درت انا دابا. لاحظ شنو درت. غادي نجي لهنايا غادي ندير هاك. غادي يتلاقاو ليا. غادي نربط بيناتهم صافي. هنا غادي نحاول نربط بيناتهم كما قلنا على الخواص هذا. نعاود هذا لان غادي نكتشف كما تكتشف شي حاجه اللي ما كتبانش لك دو في بالعين المجرده. فهمتيني كتعامل معها بواحد الطريقه اللي غادي تجي. انا غادي جو ريبيت الخلل غادي يبان لي فين كاين. فوالا غادي نجي هنا هنا غادي نجي هنا كنصحح الخلل ديالي. مكيبقاش عندي الخلل نهائيا. ثم كنكمل لان دائما خصك تحاول تجنب الخلل. كلشي عندك هي الخواص الطبيعيه. تكون غير واحد شويه اللي ماشي مشكل ولكن باش يكون باين عاوتاني. لا هنا كنلقى الضغوات ديالنا. الوغ غادي نجرب غادي نحاول ندير التعامل على هذا. شوفوا واش عامل لي على الاخر باش نعرفوا واش كاين باراليزم. غادي نمشي كان في الباراليزم وغادي نلقى هنا نلقى العمود على هذا هو عمود الاخر. باش الا كانوا هادو دو دغوات باراليل الوغ بيربونديكولار على غنكون بيربونديكولار على الاخر. هو اللي قلت بيربونديكولار على اي بيربونديكولار على الاخر. صافي. هنا غادي نجي نقول سي دي parallèle, هذا الرمز ديال parallèle à l'axe de symétrie delta. alors d' اللي هو هذا جديد هذا هو d'. il est aussi parallèle. نقول غادي يكون parallèle à delta par conséquence غادي يكون parallèle à d. اللي بغيتي هذا فيما يخص لي دغوات سيمتريك دو دغوات. دغوات فيها دوك عرفت شنو شفناها. غادي نمشيو الان symétrique d'une demi-droite. Alors, par quoi on caractérise le demi-droite? Le demi-droite se caractérise par l'origine et un point qui passe qui est limité d'un côté et illimité de l'autre côté. Qui est محدود من جهة d'un côté et il s'appelle l'origine et non limitée de l'autre côté. Il passe par un point. Alors غنختار انايا لوريجين كيكون دائما فيكس. لوريجين ديما كيكون رسمي. غادي نخدم لوريجين وغادي نعاود نختار بوان من هنا. اما ناخذ البوان اللي عاطيني في لو نون ديالو في السميه ديالو ولا غادي ناخذ شي بوان اخر. دابا انا اختاريت البوان او اللي هو لوريجين ديال هاد لا دومي دغوات au sens de arcs. Je garde l'ouverture, كتشوفوا هنايا
خصهم يتلاقاو ليا نتلاقاو صافي. اذا كنخدموا بلي دو زارك مزيان. دابا حنا خدينا هذا اللي هو اوبريم. جو بو شوازير ان اوتر بوان، ولكن مادام كاينه الام والله بخدم بالام. فهمتيني؟ غير الاشاره ان ام ماشي فيكس، ماشي بحال لوريجين، عندك لو شوا. صافي كنكمل كذلك كنلقى الام باش ما نبقاش نقلب على حاجه اخرى وكاني دي طون. كنمشي للام هي ثم كنجي لهنا كتعطيني هنايا الام بري. الوغ ملي كنسالي كنحاول نربط بيناتهم. كنربط بيناتهم هو فوالا هاي. وكنجي لهنايا باش نحاول نبين بان لو سيميتريك d'une demi-droite, au M par rapport à une droite est une demi-droite au prime M tel que O prime et M prime sont respectivement les symétriques de O et M. فوالا. دابا غادي ننتقل لواحد جوج ديال لي فيغور اللي باقيين عندنا مهمين بزاف. غادي نبداو باش ما بغينا نبداو بلونغل او بيان سيركل. بقاو لينا جوج، بقى لينا لونغل وبقى لنا سيركل. فوالا. droite baisse. إذا نبداو d'un angle ماشي مشكل، نبداو بلونغل d'un angle symétrique d'un angle. Alors l'angle حنا عارفينو كيمكن ليا ندير به اللي بغيت. دابا بلا ناخذ هنا l'angle هو donc l'axe de symétrie. السميت دائما انا خليت السميه ديالو. تقدر تبدل ليه السميه حيت كتشوفوني كنعاود السميه غير باش نفهموا باش نميزوا لان راه حنا كنتعاملوا مع لاكس دو سيميتري فقط. فوالا. غادي ناخذ واحد لونغل كيلكونك ولكن غادي نقلبوا في الاخر. ناخذوا مثلا اي بي، سمينا اي بي مزيان. باش كنكاركتيريزيو واحد لونغل راه كتعرفوا بان لا ديفينيسيون ديالو كيكون هو واحد مجموعه ديال النقاط اونسومبل دي بوين اللي كتكون ليميتي باغ دو دومي دروات اللي كيكونوا عندهم نفس لوريجين. هنا هاد لو كوتي ديال لونغل اي ا و اي بي سون دو دومي دروات اللي كيكونوا لوريجين ديالهم هو اي. الوغ ملي كتبغي تلقى لو سيميتريك دان انغل il suffit de trouver le symétrique ديال إلا بغيتي تلقى le symétrique d'un demi-droite
ديال سيغمون يكفي فقط انك تقلب على لو سيميتريك ديال لوريجين ولا ديال لو سومي، لان ملي كيولي عندنا قلنا هادو راه كيتسمى لوريجين ديال لي دو كوتي، لان لي دو كوتي كيتسموا دومي دغوات، ولكن راه او ميم طون راه كنسميوهم لو سومي. مزيان، غادي ناخذ دابا هذا لو سومي ديال هاد لونغل، غادي حاليا كتعتبر بوان. شي دابا الاصل ديال هاد الشيء كامل هو لو بوان. لو بوان كتلعب واحد الدور كبير جدا، لو بوان كتلعب دور كبير. الوغ غادي نحاول ناخذ هذا هنا كنطاسي واحد ليزاك ولا ميم شوز نكمل. هذا دابا ولينا عارفين حنا، ولينا كنعرفو هادشي. هي كاينه هنا غنسميو اي لا ميم شوز بور ا. كنحاول كذلك ناخذ الأ كنطراسي سيميتريك ديال أ. هذا أنا كناخذ نفس الشكل اللي كنا درنا في لو دومي دغوات، كناخذ بوان من هاد لو دومي دغوات اللي كاين هنا. ها هو وي، كنجي هنايا شوز كندير هكا. انا كنبقى دابا ابخي كان نفس الخدمه اللي درت هنا كنعاود نكملها مع بي. بالنسبه لبي كما قلت لكم راه شرط، قلت لكم حاولوا اذا شفتوا خفتوا من هذا يكون عندكم فيه مشكل، حاولوا الوغ كندير هذا هنايا دو زارك، كنجي لهنايا ما كنغيرش. Donc, on a un problème là, fait des compas. إذا كندير دو بري. إذا جو ريبيت، لاحظتوا كنحط لو كومبا سور إي، كندير قوس من هنا قوس من هنا، لا ميم شوز بحال كتلقى بوان سيميتري ديال بوان. كتجي فوق هذوك الأقواس كتحط سميتو. دابا في البداية ملي كتحطها فوق كدير قوس يتقاطعوا مع لاكس، كتحط فوق القوس الاول كدير قوس على برا، في القوس الثاني كدير قوس على برا. لا ميم شوز كديرهم كذلك بالنسبه للأ، ونفس الشيء كدير بالنسبه للبي. ولكن البرانسيب في هادشي كامل هو ملي كتسالي خاصك تهبط لونغل تروفي، دير بحال هكذا وكتلقى واحد الشيء مهم جدا. ما تبقاش تسوق هاد لي زونغل من هاد لي كوتي، لا غادي تقلب هاد لوفيرتور هاي، غادي تهز نصف دائره وغادي تعبر بها. ملي غتعبر غادي تلقى بان هذا القياس اللي كاين هنا هو اللي كاين، القياس اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا. وفي هاد الحاله غتقول له سيميتري ديال هاد لونغل هو لونغل هذا، c'est-à-dire le symétrique de l'angle AIB par rapport à une droite et l'angle A'B' tel que AIB est égal à A'B'. تلقاو بأنهم تقايسين. أنا درت لك العلامة ديال التقايس، يعني هذا كيقايس هذا، غادي تقلبهم بنصف دائرة. الرابورتور حنا عارفين بأن الرابورتور راه نفس الخدمة كنخدمو بها ملي كنا في الابتدائي. الوغ غنديرو سيميتريك دان سيركل، سيميتريك دان سيركل. بيان، كنا غادي ننتقلو سيميتريك دان سيركل. دابا بالنسبه للسيميتريك دان لونغل خصو يكون تهضر. شوف واش كتبنا هذا سيميتريك دو لونغل ا او بي اي لونغل ا بريم او بريم بي بريم و اي ا او بي تيغال ا بريم او بريم بي بريم، يعني غادي يكون عندهم ميم ميزور هاد لي زونغل.
حتى نعاود ناكد مزيان على هاد لي زونغل حيت كاين بعض الكلام اللي ما كيشدوهاش مزيان. عندنا لونغل اهم شيء فيه هو هذا ديال لو سومي دو لونغل. هذا السومي دو لونغل هو في نفس الوقت لوريجين دو شاكان دو سي كوتي. اذا كنا شفنا كنا نقدروا نبداو باش ما بغينا الا خدينا هذا راك شفتو كنديروا السيميتريك ديالو هذا هو الاول كان السيميتريك ديال لونغل ها هو كشتي حيت هو بوين وعاود كتجي تحط هذه هنايا وهذا هنا. عاوتاني اللي كنبغيو ناخذو ديال البوين كنا درنا هذا هنا درنا هذا درنا واحد لاخ واحد القوس قطعنا السيميتري والقوس الاخر لا ميم شوز. شاو فين جا فين جا لا ميم شوز بالنسبه للبي. انا غير باش التلميذ يحاول يكتسب مزيان هذا الشيء ويشدو بواحد الطريقه سليمه ما يكونش عنده حتى شي اشكال. اذا بالنسبه لينا هنا شتي خدينا هذا وهذا عكس باردون هنا يعني جوج ديال الاقواس كيتقاطعوا على دو سيميتري لا ميم شوز هنا هو كذلك هنا. وفي الاخر اللي غادي نقلبو كاينه حتى واحد الطريقه باش تقلب بها واش لونغل ايزوميتريك ولا لا. كدير واحد القوس هنايا كتعدي قوسين بلا ما تغير لونفيرسيون وكتقلب. إلا لقيتي هادو قادين صافي عندك راه هادو سون ايزوميتريك. هادي واحد لا ميثود ديال لو كومبا باش تعرف واش لي زونغل ايزوميتريك بلا ما دير. انا كنت قلت لكم ديروا الرابورتور يعني الناس في دائره كاينه ميثود قلنا كنديروا قوس من هنا وقوس من هنايا كنحاولوا نشوفوا واش هاد الاقواس مقادين. فهمتيني تغير فتحه نهائيا من ديال الاقواس باش تقلب. دابا غادي نمشيو لاخر حاجه اللي هو سيميتريك دان سيركل. كنا دي كاتريامون على سانكيامون سيميتريك دان سيركل. هنا كيكون عندنا لو سيركل. الوغ باش كنميزو لو سيركل حتى هو لو سيركل يتميز بلو سونتر وبالشعاع لو غير باش يكون عندنا شخص تكون عندنا ان بوين كابارتيان او سيركل. هذا الداخل ما داخلش في السيركل وبرا ما داخلش في السيركل. هذا الخط الدائري هو لو سيركل. هذا كيتسمى داخل في لو ديسك ولا لانتيريور دي سيركل. هذا ليكستيريور دي سيركل. هذا هو لو سيركل. مزيان. اذا غادي نبداو اول حاجه باش تقلب على السيميتريك ديال السيركل كتكفي باش دير السيميتريك ديال لو سونتر ديالو ها باغ مزيان. كذلك غادي نحاولوا نكملوا بلا ما نغيروا الفتحه كما القاعده. غادي نحط هذا هنا فوالا ندير لا ميم شوز جو بوز كومبا في لوطخ غندير قوس. دابا حنا حصلنا على لو سونتر نقدروا نسميه او بريم. اش خاصني باش نحصل على نفس لوغيون غناخذ ان بوين دي سيركل. خصني دو بوين. خاصك ضروري لو سونتر خصك ان بوين كيلكونك. خذ ان بوين كيلكونك برون ان بوين كيلكونك دو سيركل فوالا كنديروا لها لو سيميتريك ديالها لا ميم شوز فوالا. من بعد كنسمي هذه سميها اللي بغيتي سميها تكون مسماها اف سميها هنا اف بريم باش ما تنساش. غادي نحاول نربط دابا غندير لا ليزون. لا ليزون هي غادي نتراسي لو سيركل اوبتوني فوالا نتراسي لو سيركل اوبتوني فوالا. وغادي تقلب tu vas trouver que هادو عندهم ميم غير. هذاك الشيء اش غنقولوا لو سيميتريك. غادي نقول لو سيميتريك دان سيركل لو سيميتريك دان cercle de centre O et de rayon يكون كيف ما بغا يكون هذاك الشيء اش غنديرو rayon R et le cercle de centre O' et de rayon R
كتبقى هي ولكن هاد او بريم حيت غتكون هي لو سيميتري دو او هاد او بريم سيميتريك دو او اي على بروشين هذا غادي يكون هذا هنا مقادين اي على بروشين فيديو ان شاء الله.